Pour le mettre dans le contexte, donc City Cars كانت على ملك الكرامة هولدينغ اللي قررت معناتها بيع 66.7% لان انفستيسور استراتيجيك اللي هو اليوم جروب بوشمي وشبشوب، فالبقية هما 30% كيف qui appartiennent الكرامة هولدينغ qui ont été mises au niveau de la bourse pour justement faire bénéficier le Tunisien, le commun des Tunisiens باش يكون مشارك في رأس مال الشركة. وعلاش سيتي كارز؟ على خاطر كرامة هولدينغ شافت اللي كونه سيتي كارز مع كيا تكون اون فالور سور للانفستيسور التونسي اللي يحب يستثمر باش يكون عنده مرابيح، مش يستثمر باش يخسر فلوس، بالعكس يستثمر باش يربح الفلوس. Donc City Cars a décidé من نهار الاولاني d'ouvrir entre 2 et 3 agences par année. Donc on est conscient que la clé de la réussite d'un concessionnaire automobile تجي في البروكسيميتي دو سيرفيس. Imaginez واحد في جربة ولا في قفصة كيفاش يشري لك سيارة كيا إذا ما عندوش سيرفيس، إذا ما عندوش خدمات ما بعد البيع، معناتها إذا ما ينجمش توفر له الجارونتي، سورتو كو احنا عندنا 5 سنين جارونتي، معناتها مش عام وبدل، لا سي 5 ans. Donc الكليون يلزم نوفروا له الصيانة pendant ces 5 ans là au moins ويكون قريب له. فاحنا vu que justement les volumes mis en circulation اليوم ils ne sont pas très importants، ما نجموش نحلوا 20 اجونس فرد نهار. دونك سي بور سا كو كل عام قاعدين نحلوا 2 و3، البارك قاعد يكبر والبزوان نتاع الكليون قاعد يكبر، وحنا اون train de se développer et tout ça pour faire plaisir le client تاعنا et pour ne pas perdre ce client après vente et pour que le véhicule reste toujours dans son état initial، معناتها الكليون يتمتع بالسياره نتاعو كما يلزم. فهذا هو. وكيف كيف معناتها فما لو بروجي d'investissement في السياج نتاعنا جديد، معناتها qui va être sur 11 000 mètres carrés ان شاء الله dans une zone très accessible اللي هي في الكرم، وان شاء الله pour aussi mieux servir le client après vente et vente. هذا هو. Lors de la session du bloc 66.7% في ديسمبر 2012 الدولة elle s'est engagée باش تخلي الحصة نتاع 2012 هي بيدها معناتها pour les années 2013 et 2014. فهذا ديجا 2013 و 2014 في الحاصل. فاليوم اللي نشوفوه مع وزارة التجارة اللي كونه فما une volonté d'ouverture du marché. Bon, la conjoncture actuelle ne le permet pas, mais machine l'ouverture du marché, ça c'est certain. عم جاي العام اللي بعده معناتها لو كوتا ديجا ماهوش قانوني، معناتها يلزم يكون il doit disparaître، mais قاعدين نحافظوا على البالانس كوميرسيال باش ما يصيرش معناتها ديزيكيليبر توتال dans une période très réduite. فاللي نراوه مثلا اللي كونه وزارة التجارة السنة على augmenté de 10% les importations pour les véhicules. bon مشكور، مش مززي اما مشكور. بشويه ان شاء الله حتى اللي نخلطوا لوفيرتور دو مارشي. ونهار لوفيرتور دو مارشي مستقبل كيا وقتها يزدهر ان شاء الله، والكاباسيتي نتاع كل كونسيسيونير اوتوموبيل وقتها تظهر، على خاطر مالوغوزمون اليوم لو كليون اي ان تران داشتي لو فييكول ديسپونيبل، ماهوش قاعد يختار في السياره اللي يحب عليها، في السيرفيس اللي يحب عليه، في الماركه اللي يحب عليه. يا با ريالمون اون كونكورونس، انت اليوم الكليون اللي يلقاه يشري. ف كيف اليوم فما لو مارشي باراليل قاعد il est en train de combler une partie de la demande. خساره للدوله، TVA, impôts، فهمتني ولا لا؟ alors que les concessionnaires معناتها ils sont pour la recette des finances ou pour la douane un des acteurs les plus importants. فإن شاء الله نراو بلادنا في des situations خير ويتحل المارشي والكليون يكون معناتها يختار السيارة اللي يحب عليها، مش نفرضوا عليه السيارة الموجودة في السوق.